Parce que نتوما صحاب زواوش راكو تعرفوا، وكي طيح في الديابه ياكلوك. نقولها ونعاودها، وكاين ماذا بيا يشوفوا. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم خوتنا. هذا فيديو باش نوضحوا فيه الناس الصادقة واللي تخدم باخلاص. عندنا خونا صاحب الصفحة تاع بريد باراديز تيبازا، انسان ما شاء الله. خوتنا نتعاملت معاه كما يقولوا للصدق والمصداقيه عنوان، هذا هو العنوان اللي حاب يتعامل معاه، انسان ما شاء الله. عرفته في مواقع التواصل الاجتماعي، صراحة استفدت منه، عطاني خلطات، عاوني. كنت نبعث له يشخص لي طيور، ما يعرفش même pas وجهيه، نبعث له يشخص لي الامراض تاع الطيور، يعطيني الدواء، يقول لي روح شري هاد الدواء وكيفاش دير وكيفاش تستعمله. خويا ضربه بصراحه، بكل صراحه. وانا ابسط شيء شريت عليه، دوك نوري لكم، هذه ابسط حاجة شريتها عليه. دوك نقلب كاميرا ونوري لخاوتي. هاوليك شوفوا، بسم الله ما شاء الله، هاوليك هذه كناريه، هاي لك خويا، هذه لازم تزيد تدبر لي مال تاعها. هاي لك، ها هاي لك، هذه ديتها عليه. المهم الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. هذا الانسان ثقه، انسان ثقه، تبعت له دراهم ما تخافش. يبيع لك الطير تاعك ما تخافش، ما يبيع لكش طير مريض، ما يخدعك ما والو. تعاملوا معاه، انا اتكلم على نفسي، انا نتعامل معاه وعينيا مغمضين بكل صراحه. و même السومه تاعو خاوتنا، انا شفت منا ومنا، شفت السومه تاعو، surtout انا دير لي سومه ولا اروع. وكي يشوفك انت تتعامل معاه chaque fois يتهلا، انسان ثقه. هذا واش نقدر نقول لكم، parce que نتوما صحاب زواوش راكو تعرفوا. انا دخلت هذا المجال ما نعرفش، وكي طيح في الديابه ياكلوك. نقولها ونعاودها، وكاين ماذا بيا يشوفوا الفيديو هذا، ما هدايا كاين ناس كنت نتعامل معاهم شريت عليهم، بصح انا ما نهضرش بزاف، انا ما نزيدش نتعامل معاك خويا. من الاخر انا نتعامل مع انسان صادق هكذا. والسلام عليكم ورحمة الله.